أتمنى من الجميع أن يعجب بهذا الفيديو، وإن شاء الله لا يبخل علي باللايك والاشتراك في القناة إن شاء الله. أشكر كل من يساعدني ويساهم في نشر هذا الفيديو وهذا المحتوى. أتمنى أن يعجب الجميع هذا المحتوى. شكرا جزيلا إلى الصغيرة والكبيرة، وإلى اللقاء إلى فيديو إن شاء الله قادم بحول الله وقوته.